Voilà. اوه ليك شكون جا؟ لا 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 لا. هذا كنت نهضر عليك، ها واش قال لك، ها واش قال لك حسين يوبا، هذا واش قلت له عليك. لسه نحكوا عليك. باش ماشي بيروت، راكم دايرين غاشي باطل، هاو بيروت من هي. دوك ملي هذا مات. فيهم باللي انا ويوبا احباب من زمان، يعني يعني 2000 2011 12 13 احنا صحاب، يعني من قبل ما يوبا يمشي لل MBC ولا حسين يمشي لل MBC، يعني الناس ما تعرفش هذه الامور، ولكن احنا احباب وبقينا على تواصل اليومنا هذا. و déjà كنت نحكي معاه وانا في The Voice، كل يوم يعيط لي. والله حسين خويا. انت هو خويا. والله من زمان، من زمان، كما قال لك، من قبل الحان وشباب كاع. C'est vrai. كي كنا نديروا les castings déjà. Voilà. الروح طاحت على اختها وهذا ما الحمد كان. لله. والله والنجاح هذا اللي راه فيه، يعني ان شاء الله يكمل. انا نقول له ما تروحش للجلفه، بقى هنا وبدا خبش. هذا هو، هذا ما جيت نقول له برك. شوفي. C'est tout، هذا ما كان، هذا خاطر خويا. كاينه حاجه، اعطينا من الكود ايوبا، ال code ال code. صاحبي القبلي. ايوه. صاحبي أيوبا كان القبلي. يعيط لي القبلي.